السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو اليوم جبت لكم خاص على الروتين الليلي او الروتين المسائي اللي كنعمل دائما كل من الناس البنات. احسن حاجه عندي هي هاد اللحظه اللي كنهبط لي غيدو ديال الدار كاملين، كنشدو الرواق ديالي وكنبدا في الروتين اللي هو كيخلي الواحد مرتاح. البنات وكاملين بينا كنكونوا باغينو وكنكونوا محتاجين ليه البنات، خصوصا النساء والبنات كذلك النساء المتزوجات. فوالا البنات هنا غادي ناخد غادي كان اول حاجه كنشعل الشمع باش كيعطيني واحد الطاقه اللي هي غزاله، وكيعطي واحد الهدوء، واحد الكالم، واحد الاحساس اللي رائع البنات. فوالا كنوجد لي برودوي ديالي وبيجاما ديالي اللي عادي ناخدها. صراحه شاركت معكم هاد الشميعه هذه كتعجبني البنات، راها فيها واحد الريحه ديال بحال كنقولوا الحلويات ديال بحال هما دكومه، وفيها ريحه قرفه مزيونه البنات الريحه ديال ديك الشميعه. فوالا هنا وجدت بيجاما ديالي، هنا غادي نمسح الوجه ديالي بلي ديال ديماكيون كيفاش كتشوفوا، راه هاد بور لي زيو و فيزاج راه ديال لا مارك نيفيا. ايضا ما تنساوش تعملوا للجسم ديالكم البنات لا كريم ديال الكور، صراحه غزاله كتعطي، خصوصا هذه اللي عندها البشره، يعني ماشي البشره اللي عندها الجسم ناشف ولا هذاك، راه كترطبو مزيان. وكنعملها ديودورال البنات زيرو الكول فيه ديال دوف، صراحه غزيون مزيون كنستعملو، كيخلي الريحه ديالو 48 ساعه البنات. وما تنساوش ايضا ترشوا عليكم البارفان ديال كور حتى هي اللي هي غزاله البنات من فيكتوريا سيكري. فوالا وكنستخدم هنا ايضا لي ماسك ديالي، بغيت مره ملي كيكون عندي كهنه كنعمل لي ماسك ديال الدار، وملي كيكونش عندي كهنه كنعمل لي ماسك اللي عندي واجدين كنشريهم من اكسيو البنات غزالين. كيف ما شفتوا عندي ديال لي زيو وعندي ديال الشفايف البنات ديال لي ليفر. وما تنساوش انكم ترطبوا الشفايف ديالكم في فصل الشتاء البنات. فصل الشتاء راه دغيا البنات الشفايف ديالنا كيتشقوا لينا، وكذلك اليدين ديالنا ترطيب. ما تنساوش غادي ناخذ هاد لا كريم ديال ديرمان من شريتها من اكسيون، في مشيتو تجبروها البنات ب 5 اورو، مزيونه البنات ديال لا كريم ديال الليل والنهار اللي عندها لابو سيش يعني جافه وحساسه تستخدم. كنمشط الشعيوار ديالي البنات، كنعمل زويتنا الشعر ديالي كنخليه في الشعر. وما تنساوش بحال قلت لكم هذه لا كريم ديال اليدين. ولا البنات دابا غادي نخليكم معايا باش نمشيو للحمام، وغادي نوريكم الطريقه الروتيني ديالي. فوالا البنات جيت الحمام ديالي، دابا غادي نغسل وجهي بهاد ديماكيو، هذا اللي ديال ديماكيو صراحه غزال البنات. فوالا البنات غنمسح الوجه ديالي كامل. فوالا البنات كما كتشوفوا الاوساخ. فوالا غادي ناخذ دابا البنات الكوماج ديالي. فين هو؟ ها هو الكوماج هذا البنات. كنت خديته من اكسيو ديجا شاركته معكم، اولا عاد نشاركو معكم، ما عرفتش وحده فيهم حيت كنعمل فيديوهات كاين اللي مونطيتهم باقي ما نزلتهمش، كاين اللي عاد نزلتهم. المهم هذا الكوماج خطير البنات، واعر ديجا استعملته، شريت منه وتقاد لي وخديت اخر ثاني، هذه المره الثانيه وانا كنستعمل هذا. صراحه غزال البنات زوين، كنصحكم به. سمحوا لي نفتحوا. فوالا ديال القهوه البنات، هاد الكوماج ديال القهوه خطير روعه. غادي نغسل بوجه ديالي بهاد ديال السيليكون. هاد البنات
البنات كيف ما كتشوفوا انا قليل منه غزال البنات. عرفتي كيفاش كيخليو الوجه رطب زوين بزاف والله. ريحته واحد الريحه يا سلام، ريحه الشوكولا ما تعرفه واش د القهوه ولا د الشوكولات. المهم البنات كتحكوا وجهكم بها مزيان مزيان مزيان. مبغيتكمش تقربوه للعينين البنات، ايفيتيو انكم يوصلكم للعينين ديالكم. فوالا البنات بهذه الطريقه. صراحه زوينه هاد المشطه ديال السيليكون، من احسن تكون عندكم والله غزاله البنات. انا كنفضل هذه على ديك الالكترونيك صراحه. هذيك كتشارجا كتجيها عرفتوها عملت بوم، هذيك البنات المهم كتعذبني بصراحه، انا ما كتعجبنيش بزاف. هذه كنجبرها حسن. فوالا لي في هيدا غادي نغسلها باش تغسلها ساهله. شوفوا البنات باش تغسلها ساهله دغيا كتغسل معاكم. نغسل الوجه ديالي ايضا ونرجع لكم البنات. فوالا البنات من بعد ما غسلت الوجه ديالي بديك الكماش قلت علاش ما نقلبش الكاميرا هيدا نكون قريبه منكم البنات. فوالا من بعد ما غسلت وجهي بديماكيو الكماش ديالي غادي نستعمل ايضا هاد الغسول هذا البنات ديال الوجه. بصراحه غزال مزيون هذا بوغ لا بو اللي عندها لا بوسيج اي سونسيبل البنات. راه غزال راه كتجبرو كيتباعو في لا فارماسي. الثمن ديالو مناسب ما كيتعداش 100 درهم وقيله. فوالا البنات غزال غادي ناخذ منه شويه ونغسل به الوجه ديالي. خفيف البنات زوين صراحه. واحد الرطوبه كيعطيها الوجه ديالكم غزال. عرفتي البنات هذا الروتين هذا احسن حاجه عندي في نهاري كامل ديال بصح كنهضر معكم. احسن حاجه عرفتوا علاش احسن حاجه؟ حتى كترتاحوا فيه وكتهتموا براسكم شويه تحسوا براسكم عايشين. البنات الواحد هو اللي يهتم براسو شويه ويهتم بصحته وياكل الماكله اللي طبيعيه واللي مفيده للجسم ويبعد ما امكن عن السكريات والحاجات النشويات ولا داكشي. يعني هذاك مضر للصحه البنات. فوالا والرياضه كذلك البنات ما تنساوش الرياضه واخا غير نص ساعه في المشي في النهار على الخلفات كبار يعني تمشى وتعمل الحركات بعض الحركات في الدار ديالك قبل ما تدخل من الخدمه ولا قبل ما تمشي للخدمه في الصباح. فوالا البنات غادي نغسل وجهي ونرجع لكم. فوالا البنات من بعد ما غسلت الوجه ديالي غندوز معكم باش نشارك معكم هاد الماسك ديال غارنير. صراحه غزال البنات كتعملوا فوق عينك كيرطب العينين كيريح العينين كيزول الهالات السوداء كيقولوا. ديجا جربته بصراحه ريحته مزيونه رطب كيعطي واحد النعومه واحد الانتعاش في العينين ديالك كتحس بهم مرتاحين. كتخليهم 15 دقيقه البنات في العينين ديالك. فوالا غادي نفتحو معكم وغادي نديرو وغادي نخليكم البنات 15 دقيقه من بعد نرجع معكم. بعدا كيجيو على هذا الشكل ها هو كيجي متاخ البنات كيجي على الشكل ديال الجنيحات ديال الطويرات. فوالا فوالا كيفاش كيجيو البنات. انا ما بقيتش كنشوفكم. فوالا البنات هيدا غادي نخليكم 15 دقيقه
نرتاح عويناتي فيها ونرجع معكم البنات. فوالا البنات، من بعد ما زولتو انا قلت لكم كتحسوا بواحد الانتعاش، واحد الراحه البنات. المهم غنشارك معكم الماسك الثاني ديال الشفايف. كيبقاو في الفم ديالكم ماشي بزاف، كيبقى واحد حتى هو واحد 15 حتى 20 دقيقه بعد تزولوه. كيفاش كيجي البنات تفتحوه فوالا، تاخدوه بهاد الطريقه وكديروه في الفم ديالكم. فوالا البنات، من بعد ما زولت الماسك ديالي غادي نستعمل معكم هاد لا كريم هادي مزيونه البنات ديال ديرمين. راها كتصلح تعملوا في الليل وفي النهار. انا كيعجبني لا كريم تكون د الليل ود النهار. فوالا كناخذ شويه هنا، يعني ما كتبقاش تختاري هذه لا كريم د النهار بوحدها، هذه لا كريم د الليل بوحدها، كيكونوا بجوج مجموعين في بعضهم. سنة البنات ترطيب كيكون ولا بد البنات. وتضبطوا العنق ديالكم مع الوجه ديالكم البنات. فوالا سمحوا لي البنات كنشوف قدامي حيت المرايه قدامي قبيلتي. فوالا البنات ودابا البنات غندوزو السنينات. البنات انا كنستعمل هاد المعجون الاسنان هذا من جوجل من جوجل كولغات. كنستعمل هاد المعجون ديال كولغات، وكنستعمل هاد الفرشه هادي اللي كتشارجا بصراحه غزيوله البنات. فوالا فوالا البنات غسلت الفم ديالي. فوالا البنات، وما تنساوش الغسول ديال الفم ديالكم يكون عندكم دائما البنات، راه كيقضي على البكتيريا وكيساعد ان اللثه كتجمع مهم بزاف د الحاجات وكيزول حتى الرائحه من الفم. راه غزال البنات استعملوه، خصوصا هاد لا مارك هادي راه غزاله، راه موجودين البنات كتباعو في كارفور، كتباعو في بارطو البنات وبثمن مناسب ماشي بزاف، ماشي غالي زعما بزاف. و اون بليس كيكون فيه بروموسيون شويه مرات 3 دردير مثلا 2 درديرات كتلقاهم عاملين فيهم بروموسيون صراحه في متناول الجميع البنات. فوالا انا غنشلق مي بو ابري نرجع معكم. فوالا البنات، والمرحله الاخيره انني كنستعمل هاد الغجاليف هذا ديال الترطيب صراحه مزيونه البنات. خصوصا في الشتوى البنات رطبوا الشفايف ديالكم، رطبوا اليدين ديالكم، رطبوا الوجه ديالكم، غسلوا الوجه ديالكم الليل في الصباح. تبعوا هادشي خصوصا في فصل الخريف والشتوى. ولا البنات دابا غندوز نخليكم مع المرحله المواليه. وهنا غادي نعمل كويز ديال الاتاي ديالي اللي غنديه معايا الشومبره معايا البنات. بالنسبه للاتاي البنات راني كناخذ الاتاي هذا ديال اتاي خضر مع السكينجبير جوجومبر
بالمذاق ديال السيترون البنات، راه غزال مزيون بزاف، راني خديته من اونشون راه بيو، كنشربو كل الليله. انا بصراحه شكون ما عرفت شكون اللي بحالي تقول لي في الكومونتيرات شكون اللي كيعجبك تشرب اتاي في الليل عاد تنعس. انا بعدا كيعجبني نوض في الصباح نشرب اتاي هيدا اولا الحليبه بالشوكولا، وفي الليل كذلك. اما الاغلبيه في الليل كناخذ اتاي، ولكن في الصباح كنبغي ندير لي شوكولا فوالا، اولا كافي هيدا مع شوكولا. المهم كل مره كيفاش البنات. هذا كناخذ واحد الساشيه بالمانيتي بلي الماء. غادي ناخذ هنايا السناك ديالي صغيور، غادي ناخذ واحد بنانه البنات، فوالا. وغناخذ دابا واحد التفاحه ايضا. انا التفاح البنات ما عرفتش شكون اللي فحالي عاوتاني كيعجبو التفاح بالقشور، انا كناكلو بالقشور ديالو البنات، حيت معنا فيها كلها راه هاد القشور ديالو. كنزولو فقط هاد التقليب هذا اللي كتشوفوه هنا هو اللي كنزولو البنات. فوالا صافي الماء ديال الاتاي طاب لي، خصني نكبو. فوالا البنات، هنايا الاتاي ديالي الماء طابو. هكا خصني نعمل اتاي، نسيت. فوالا ناخذ هنا الكشيطه ونعلفها ايضا. وغادي ناخذ واحد دانون اللي هو ناتور سكر، اللي جا شاركتو معكم سكري ديال القصب ديال السكر البنات مزيون. فوالا هذا هو الروتين ديالي ديال اللي عنديه معايا الفراشي. منها غنتفرج ومنها غادي ناكل البنات. صافي البنات هنا كنجي كنجلس كناخد كنشرب الشاي ديالي مع لي فخوي ولا شبع مرات. المهم كل مره بشنو. وكنعمل شي فيلم، كنتفرج شي فيلم اذا كان معايا الزوج ديالي كنتفرجوا انا هو، ما كانش معايا الزوج ديالي
كنختار شي حاجه. المهم اما كنتفرج شي حاجه، اما كنقرا شي كتاب. الاغلبيه كنقرا شي كتوبه هي في التليفون، حيت هنايا في فرنسا ما كنجبرش الكتب العربيه بزاف وليت طلعتهم معايا قريتهم وساليتهم البنات. فوالا هنا كنتفرج كنتفرج شي فيلم ولا بحال قلت لكم مع الزوج ديالي. من بعد كنمشيو كنشوف لي كومونتير ديالي، لي كومونتير ديالكم اذا جاوني كنقراهم كنجاوبكم عليهم. اذا كاين شي مهم كنهضر شويه مع العائله، كنجاوب على لي زوديو العائله. وكذلك اذا كان عندي شي فيديو سنين مونتاج كنعملو مونتاج كنسهر معاه ولا كل مره كيفاش البنات. مهم غير اللي بغيت نقول لكم انكم ما تنساوش راسكم البنات، حاولوا ما امكن تهتموا براسكم وتشوفوا تشوفوا الحاجات اللي كيريحوكم. وضروري ضروري البنات لي زونفو ديالكم تنعسوهم بكري باش هيدا نتوما كتكونوا مرتاحين كتجبروا الوقت لراسكم. وفوالا ما تنساوش حاجه واحده اخرى البنات، انا ملي دخلت الفراش ديالي عاد لزك خديت معايا لا كريم هي الاخرانيه كنعملها ملي كنجي نعاس، كنخليها دائما فوق ميزيتا في الراس ديالي باش اون فوا كندخل الفراش ديالي كنتفرج كنسالي. المهم كنطفي التلفازه المهم كنكون كملت ديك الساعه من المونتاج ولا من الهضره مع لا فامي ولا شي حاجه. ابخي كنشبر لا كريم كندهنها في يدي هي الاخيره وكنعاس البنات. فوالا البنات هيدا غنكون وصلت معكم لنهايه لا فيديو. كنتمنى يكون هذا الفيديو اليوم نال الاعجاب ديالكم. كنتمنى ايضا ما تبخلوش عليا بلي جيم بلي كومونتير ديالكم اللي كيحفزوني وكيشجعوني على القناه ديالي. وما تنساوش ايضا تبارطاجيو لا فيديو ماكسيموم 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 البنات مع لا فامي ديالكم مع الاصدقاء ديالكم مع كل شيء. فوالا البنات هيدا كنشكركم بزاف وكنخليكم في امان